تشرفت رفقة معالي السادة الوزراء بالإشراف هذا المساء على انطلاق هذه العملية النوعية لتوزيع حصص غذائية على مجموعات كبيرة من سكان نواكشوط المحتاجين. وتتعلق هذه العملية التي تشمل 20,000 أسرة محتاجة بتوزيع حصص غذائية تتشكل على النحو التالي: 25 كيلوغرام من الأرز، 10 كيلوغرامات من المعجنات الغذائية، 10 كيلوغرامات من السكر، 5 كيلوغرامات من الحليب المجفف، 4 لترات من زيت الطهي، ووصل ب 15 كيلوغرام من الأسماك تسحب من نقاط توزيع الشركة الوطنية لتوزيع الأسماك، بالإضافة ل10 قطع صابون من أجل مساعدة المواطنين في النظافة في هذه الظروف الخاصة. ونتيجة بالمناسبة لهذه الظروف الخاصة اللي ناتجة عن تطبيق الاستراتيجية الوطنية لمكافحة انتشار وباء كورونا، واللي تجسدت في إقرار حظر تجول ابتداء من الساعة 6 مساء، قررت السلطات العمومية عن هذه العملية تتم بشكل جديد، بحيث سيتم التسليم للمواطنين في مساكنهم مساء بواسطة فرق من قواتنا المسلحة الوطنية. وفي هذا الإطار نختار نذكر عن هذه العملية تعبئت لها موارد وقوى عدة قطاعات حكومية، منها طبعا المندوبية العامة للتضامن الوطني ومكافحة الإقصاء التآزر، قطاع الدفاع الوطني، قطاع الداخلية واللامركزية، قطاع الصيد والاقتصاد البحري، وقطاع الأمن الغذائي. وهذه العملية هي باكورة سلسلة إجراءات تندرج في إطار تنفيذ القرارات اللي أقرها فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد بن الشيخ الغزواني في خطابه إلى الأمة بتاريخ 25 مارس الماضي. وستتبعها إن شاء الله عدة إجراءات ملموسة، نذكر منها على سبيل المثال الحصر البدء خلال الأيام القادمة بعون الله تعالى في توزيع معونات مالية ستشمل 30,000 أسرة على امتداد التراب الوطني كما أقر ذلك فخامة رئيس الجمهورية. وكذلك سيتم عملية توزيع الحصص الغذائية لتشمل المناطق الداخلية من البلاد. وبهذه المناسبة أنتهز الفرصة باسمي وباسم الزملاء الوزراء الحاضرين بطلب من المواطنين للالتزام بالإجراءات اللي أقرتها القطاعات المعنية حفاظا على سلامة مواطنينا، ونأكد لهم بالمناسبة عن كل القطاعات ملتزمة بالمضي بالتنفيذ السريع للبرنامج الاجتماعي لفخامة رئيس الجمهورية، واللي يهدف أساسا إلى تحسين الإطار الحياتي للمواطنين من الطبقات الهشة، والسعي لتطوير وضعيتهم الاقتصادية والاجتماعية. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله. Nous venons d'assister au lancement de l'opération de distribution de kits alimentaires au profit de près de 13 000 ménages dans les 9 muqata'a des 3 wilayas de Nouakchott. Cette opération de distribution de kits alimentaires a été présidée donc par le délégué général chargé de la solidarité nationale et de la lutte contre l'exclusion Ta'azur, le ministre Mohamed Ahmed Bouassriye, en présence des ministres de l'Intérieur et de la décentralisation, des ministres de la Défense nationale, du ministre des Pêches et de l'économie maritime et du commissaire à la sécurité alimentaire. Comme l'a dit tout à l'heure le délégué général, ces interventions entrent donc dans le cadre de l'exécution des directives présidentielles suite au discours du président de la République à la Nation le 25 mars dernier. Donc ce sont plus de 30 000 ménages qui profiteront donc de ces distributions de kits alimentaires et de cash d'argent. Ce sont des unités de l'armée nationale qui donc vont procéder aux distributions. Dans chaque pick-up de l'armée nationale, il va y avoir
un élément Tazur. Donc c'est lui qui, à partir de sa tablette, donc, il se charge de la distribution des kits alimentaires aux familles. Donc les familles, les différentes familles, les ménages pauvres des 9 Muqata'a de Nouakchott auront leur kit alimentaire à domicile. Et donc là, c'est l'occasion aussi de rendre hommage à nos forces armées de sécurité pour l'excellent sacrifice qu'ils ne cessent de fournir à la collectivité nationale. Aujourd'hui, c'est aussi un grand moment d'entraide et de solidarité. Toute la communauté nationale entière doit donc répondre aux exigences des temps présents en respectant le confinement. Et nous sommes à quelques jours du mois sacré de Ramadan. La yakhliqi in fine ila al-khair, Inch'Allah ta'ala. أمشي لك رئيس الجمهورية 25 كيلو من مارو و10 كيلوات من الشعرية و10 كيلوات من السكر و5 كيلوات من اللبن و4 لترات من الدلوين والصابون و15 كيلو من الحوت كرنة. كل نهار تقيس بوتيق الحوت تعطيه تاغط يعطيك فيها 15 تاغط، تعطيه تاغط يعطيك كيلو من الحوت. شاكرين رئيس الجمهورية، شاكرين عليه العدل لنا. زين عندنا حتى زين عندنا حكمة الحدود، وزين عندنا كردة الشعب هبل ووطعن ويهنا. وجزاه الله بخير، يهدنا عنكم البلاء ان شاء الله. على السلام مولانا، يقنا ويعطيكم العافية. شاكرين الرئيس اللي عدل لنا، الله يلا فاصلين مولانا وفيه، وطالبين ان شاء الله لا فوق ان شاء الله، وطالبين ان شاء الله عند مولانا ان شاء الله. وقتنا كنا فاصلين في يعلم بها مولانا، ولا فاصلين فيهم عيدين اللي عدلنا، وراجين في الله ان شاء الله. لا ان شاء الله مولي يزيدوا ان شاء الله او طول ان شاء الله، احنا واللي معنا جميع المسلمين ان شاء الله. emin jetta mawɗo leydi ndi e ballal ngal o walli miskineɓe. Hande min kulino ñaw wiren coronavirus ngu, kono hande min natti hulde sabu mon en fof heeɓi ration mum ha timmi, bandira fof keeɓi. Alhamdulillahi rabbil alamin, mon fof waɗi hen jungo mum
yimɓe tinnima affaire o yo Allah ittan yimɓe rafi oɗo en yo Allah ittan yimɓe rafiji ɗi min tere ɓe ne mbaɗi gollal mumen mum fof gari ko haddamal galle mum namdi galle mum dokki ɗum réseau mum ha timmi machallah yo Allah ɓamtu leydi ndi yo Allah moƴƴi leydi ndi yo Allah fewnu ɗum emin ñaagui noon yo won démocratie mon fof yo heɓ ko foti heɓde ko wona minen tan min jiiɗi bandira fof yo keɓ bandira fof ne tampi yimɓe fof ne jiiɗi heɓde hay goto liggaki yo ballu yimɓeɓe par ce que yimɓe tampi ko jooɗiɓe ko juuri liggaki. أنا شاكرين السيد الرئيس حتى إلى المبادرة المعدل. أولا شاكرين المبادرة اللي الفيروس اللي قالوا فيروس كورونا وشاكرين حتى المبادرة اللي معدل الشعب اللي فاصل مو أنا وفاصل فيه وشاكرين اللي حتى اللي يوصل من شيء عدلوا. أولا بعد شخصيا شاكرت مبادرته بعد قاعد كورونا هذا اللي ضيع لي أمته محمد وشاكرته حتى وراجع عند الله لا يزيد حتى يزيدوا حتى ويزيدوا مولي المسلمين اللي فاصله في المسائل ذي هم هون يوصل من المسلمين هون يوصل من خالق الله اللي فاصله ما هو عنده وهذا عاد الرئيس مبادر بالروايه ذي انا شاكر حتى وجزاه الله بألف خير الله يزيد يطور عمره ان شاء الله ويزيد حتى لكن الحمد لله الدوله تتم تمتان وشاكرين السيد الرئيس حتى وشاكرين وحتى مولي